في منتدى الافريقي 3 points اخرين اليوم تتحسب لينا، surtout احنا في phase de préparation تتسمى، malgré les matchs sont officiels. والله صحيح، معناتها زوز ماتشوات، زوز انتصارات، ان شاء الله نكملوا هكاكا. معناتها زوز ماتشوات ما همش ساهلين، متلوي في المتلوي وملعب التونسي لنا. ان شاء الله نكملوا هكاكا وان شاء الله نفرحوا جمهورنا، وان شاء الله مازالت لنا برشا خدمه، نخدموا على رواحنا، ان شاء الله ربي معنا. sur le plan تاع les deux matchs لعبناهم، المتلاوي واليوم الملعب التونسي، رينا surtout stabilité باهيه في ال défense، وتقريبا les duels الكل ربحناهم. الحمد لله، الحمد لله. معناتها ال plus important كي تربح ال duel في ماتش، معناتها ال pourcentage تكون ليك اكثر، معناتها تنجم تربح الماتش. الحمد لله، هذاك اش قاعد صاير. ان شاء الله ربي معنا وان شاء الله نخدموا الجمعة ذي، عندنا ماتش كبير contre l'Étoile ان شاء الله. نحن يكون calibre اخر زي match l'Étoile واحسن اختبار للاعبيه الكل. احسن اختبار ليه، نتصور معناتها ماتش كل الماتشات الكل. معناتها صحيح نجم فريق باهي، معناتها حاضرين comme il faut باش نخدموا على رواحنا الجمعة ذي، باش نمشيو باش ننتصروا ان شاء الله في سوسة ان شاء الله. ان شاء الله، bon courage.